الأنبياء. العلماء ورثة الأنبياء. الحبيب صلى الله عليه وسلم يقول: علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. فضل العالم على العابد كفضل على أدناه، على أدنى واحد في الأمة. تخيل، شوف فضل العالم قد إيه؟ فضل العالم على العابد. أنت لو قمت في جوف الليل وفي هجعة الليل، الأولى أن تتعلم علما ولا تعبد ربنا؟ تتعلم علم. ده مقامك في تعلم العلم يزن عبادتك أضعافا مضاعفة. شوف حديث النبي يقول لك إيه؟ لئن تبدو يعني تصبح، وأنت إذا قمت من الليل يبقى أصبحت. الليل يبدأ من نص الصباح يبدأ من نص الليل، صح؟ يعني أنت لو قمت الساعة 2 كده بالليل يبقى أصبحت غدوت أهو. لئن تغدو فتعلم آية من كتاب الله خير لك من أن تصلي إيه؟ 1000 ركعة. آية، تحفظ آية عما يتساءلون. تعرف معناها؟ مين اللي بيتساءلوا دول؟ مشركين. بس عرفت الآية، حفظت الآية وعرفت الآية. خير لك من أن تصلي كم ركعة؟ 1000 ركعة. يا خبر، 1000 ركعة. آية واحدة بس. ليه؟ لأن إحنا أمة متعلمة. أول حاجة نزلت فيها إيه؟ اقرأ. أول حاجة نزلت إيه؟ اقرأ. فمقامك دلوقتي مجاهد في سبيل الله. مقامك مجلسك الآن وأنت تتعلم العلم مجاهد في سبيل الله. ولازم تحفظ الأحاديث ديت وتجدد النية. من خرج في سبيل الله، من خرج في طلب العلم، فهو في سبيل الله حتى يعود. حتى إيه؟ يعود. طيب. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون إيه؟ خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم إيه؟ صدقة. ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. إحنا عندنا سورة المزمل، هذه السورة التي نسخ آخرها أولا. سورة المزمل هذه السورة التي نسخ آخرها أولا. كان قيام الليل فريضة على النبي عليه الصلاة والسلام في أول البعثة. وكان الصحابة يقومون الليل مع رسول الله حتى تتورق أقدامهم. ليه يا أخوانا؟ عشان لازم الأمة ديت، هذه القلة القليلة الذين سيغيرون مجرى التاريخ ويملؤون طباق الأرض عدلا ورحمة، لازم يتربوا على يعني تربية راقية، تربية من نوع خاص. وإحنا قلنا أعظم جامعة من جامعات الإخلاص في العالم هي جامعة قيام الليل. أعظم جامعة في التربية في العالم هي جامعة إيه؟ تربية قيام الليل. تعلمك الإخلاص. تعلمك ليه؟ الإخلاص الذي افتقدته الأمة الآن. ويوم أن تركت الأمة قيام ليلها هانت وزلت ويعني وتدهورت وحدث لها ما حدث. ماشي يا أخوانا؟ طيب، وبين يا أخوانا سورة المزمل نسخ آخرها أولا. بعد أن كان قيام الليل فريضة صار إيه؟ نافلة في آخر السورة. ديت بقى الآية ديت اللي بين إيدينا: يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة. هذه الآية التي نسخت بعد ساعة. سبب نزول هذه الآية أن الصحابة كانوا يكثرون السؤال على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانوا لا يملون من النظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانوا لا يملون من مجالسة الحبيب صلى الله عليه وسلم. قاعدين معنا 24 ساعة. طب النبي عايز ينام، عايز يستريح، عايز يقضي بعض حوائجه، عايز يقعد مع أهله. النبي ما يقدرش يقول لهم إيه؟ اتفضلوا. لو أنت واحد صاحبك زارك وواحد يعني قريب منك قوي، تقول له بقول لك إيه؟ تخش تنام في أوضة الضيوف، ولا أنا عندي شغل الساعة 8 أخلص أصلا. لكن رسول الله كان أشد حياء من العذراء في خدرها صلى الله عليه وسلم. ما يقدرش يقول من حياء النبي. النبي لما كان يسلم على واحد، لما الصحابة يحكوا بقى، هو اللي يسحب ايده الاول ولا الصحابي؟ لا، الصحابي اللي يسحب ايده الاول. الصحابي اللي يسحب ايده مش زهدا في يد النبي، لا، ده يعني حياء مع النبي. حياء مع النبي، يسحب ايده حياء مع النبي. لكن النبي يسلم ايده كلها، ويسلم يعني بجسده كله صلى الله عليه وسلم. يسلم على الصحابي ايه؟ بجسده كله صلى الله عليه وسلم. وكانت يده ألين من أنعم من الحرير صلى الله عليه وسلم. ولما الصحابي سلم على النبي، يعني يقول الصحابي يعني تظل رائحة الطيب في يده أياما مديدة. أياما إيه؟
نادينا ليه نسلم على النبي عليه الصلاة والسلام؟ سلم على النبي عليه الصلاة والسلام. طيب النبي عليه الصلاة والسلام كان أشد حياء من العذراء في خدرها، فما يقدرش يقول لأصحابه. وكان المنافقون يكثرون السؤال على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويسألون النبي صلى الله عليه وسلم أسئلة فيها إيه؟ فيها إيذاء لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فأراد الله سبحانه وتعالى أن يميز الخبيث من الطيب، وأن يلفت انتباه الصحابة هم يخففوا على النبي شوية صلى الله عليه وسلم. احنا قلنا من مقاصد النسخ في القرآن يعني التدرج في الأحكام الشرعية، ونسخ الآية رحمة بالأمة، نسخ الآية رحمة بالإيه؟ بالأمة الإسلامية. طيب فنزلت هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم إيه؟ صدقة. فضج الصحابة بالدعاء إلى الله عز وجل، والابتهالات إلى الله عز وجل، بل والبكاء إلى الله عز وجل، والتضرع إلى الله عز وجل. معظم الصحابة فقراء يا إخوان، معظم الصحابة كانوا إيه؟ فقراء، فيحرموا من كلام النبي. أي حد عايز يتكلم النبي لازم يروح يتصدق على فقراء المسلمين. ماشي يا إخوانا؟ فنسخت الآية بعد ساعة. هذه الصحابة ما قدروش يبعدوا عن النبي ساعة واحدة من كثرة يعني أن الصحابة ضجوا بالبكاء والابتهال والدعاء إلى الله عز وجل. نسخت الآية بعد إيه؟ وده يبين لك مدى حب الصحابة الصادق لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ده يدل على مدى حب الصحابة الصادق لله ولرسول الله صلى الله عليه وسلم. مين اللي عمل بالآية دي؟ سيدنا علي بن أبي طالب. يقول سيدنا علي بن أبي طالب: إن في كتاب الله لآية ما عمل بها أحد قبلي ولا يعمل بها أحد بعد. هذه الآية: كان معي دينار، اللي هي إيه؟ يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم إيه؟ صدقة. كان معي دينار. طب سيدنا علي ممكن يتصدق بالدينار ويكلم النبي مرة واحدة؟ لا، سيدنا علي أذكى من كده بكتير. خلي بالكم سيدنا علي بن أبي طالب كان من فقراء المسلمين، كان من فقراء الإيه؟ المسلمين، وكان فارس الجزيرة العربية، كان مجاهدا مقداما رضي الله عنه. فأخذ الدينار فكوا إيه؟ دراهم. كل شوية يتصدق بدرهم وكلم النبي عليه الصلاة والسلام. كل شوية يتصدق بدرهم وكلم النبي عليه الصلاة والسلام. هو الوحيد اللي عمل بالآية دي. ولذلك الصحابة كانوا حريصين ان هم، سيدنا علي يفخر بذلك، يقول آية محدش عمل بها في الأمة كلها غيري أنا اللي عملت كده. ولذلك واحد من الصحابة يعني يقول: طلبت آية من كتاب الله، طلبت العمل بآية من كتاب الله فلم أجدها. يعني قاعد طول عمره كله عايز يعمل بآية واحدة من كتاب الله، اللي هي الآية اللي بتقول إيه؟ يا أيها الذين آمنوا وإذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا. يا أيها الذين آمنوا إذا دخلتم بيوتا غير بيوتكم إلى آخر الآية. وإذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا، فيروح لأصحابه يغلس عليهم يعني في أوقات معينة عشان يقولوا ارجع، احنا مش فاضيين لك دلوقتي. كل واحد يقول له: اتفضل يا باشا، يا أهل البيت، يا أهل المسلمين، أنت نورت الدنيا كلها، اتفضل اتفضل. هو عايز يقول له إيه؟ أنا مش فاضي لك دلوقتي. وإن قيل لكم ارجعوا، لازم ترجع وأنت فرحان، مش تعمل بقى قضية بقى وتعمل مشكلة. ازاي انا اتصل بيك ازاي انا اجي لك لغايه عندك وتقول لي انا مش فاضي لك؟ ولذلك حتى الايه تقول ايه؟ فان لم تجدوا فيها احدا فلا تدخلوا. الايه فيها معنى جميل قوي. حد يقول لنا المعنى كده؟ فان لم تجدوا فيها احدا فلا تدخلوا. يعني ايه؟ انت ما لقيتش حد، لكن ممكن يكون في حد جوه بس هو ما ردش عليك حياء، الوقت غير مناسب، الوقت غير مناسب، فهو ما ردش عليك ايه؟ حياء، فانت ما لقيتش فيها. كان ممكن الايه فان لم يكن فيها احدا، فان لم يكن فيها، لكن الايه قالت ايه؟ فان لم تجدوا، انت ما لقيتش فيها. ممكن الناس مش مساعدين للزياره، يعني مش مهيئين للزياره. ولذلك من الاداب الاسلاميه ان انت تقول لاهل المكان: انا هزوركم بكره الساعه كذا، انا هاجي لك بعد ساعه. هيئ نفسه للزياره، يهيئ نفسه للزياره، تهيئه في المكان للزياره. اهل البيت يكونوا مهيئين للزياره عشان ما يكونش في عورات في حاجه وهكذا. ماشي يا اخوانا؟ لان البيوت كلها ايه؟ يعني لها اسرارها ولها عوراتها، مش كده ولا ايه؟
لكن الاخوات والعائلات والحاجات ديت يعني بيكون في نوع من الايه؟ يعني مثلا لو والده الواحد تخش عليه في اي وقت خلاص، والدته تخش عليه. اهل الزوجه والدها ابنها والدها اخوها يخش يجي لها في اي وقت مفيش مشكله، لكن برضه يفضل الايه؟ الاستئذان يكون افضل ان شاء الله. فنزلت هذه الآيات يعني تعلم الصحابة، يعني لفتة جميلة للصحابة أنهم يخففوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تعالوا نشوف التحليل اللفظي للكلمات القرآنية. تفسحوا توسعوا في المجالس. يفسح بعضكم عن إيه؟ عن بعض. طيب. انشزوا انهضوا وارتفعوا. انهضوا وإيه؟ وارتفعوا. درجات، منازل رفيعة، منازل. يعني العلم هنا ايه يا اخوانا؟ درجات. يعني كلما ازددت في العلم ازددت في درجات الجنة. ولذلك النبي يقول ايه؟ يقال لصاحب القرآن اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك، درجة بتاعتك في الجنة عند آخر آية تقرأها. ربنا يقول على القرآن بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. واحد درس العلوم الشرعية كلها ومش حافظ القرآن لم يؤت من العلم شيء. صح؟ اللي ربنا يقول في القرآن بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. فربنا سمى حفظة القرآن بالإيه؟ من الذين أوتوا العلم، من الذين إيه؟ أوتوا العلم. طيب. فأنت كلما حفظت القرآن وتدارست القرآن، درست تفسير القرآن وأسباب نزول القرآن والفقه والسيرة النبوية والحديث والحاجات الجميلة دي كلها، كلما ازددت درجة في الجنة. أنت ترتقي درجات الآن في الجنة، مجلسك ده بيرقيك درجات في الجنة، والدرجة في الجنة مش الدور الثاني والدور الأول تطلع سلمتين وتنط على الدور الثاني على طول. الدرجة في الجنة ما بين السماء والأرض. انظروا كيف فضلنا بعضهم على بعض أي في الدنيا وللآخرة أكبر درجات وأكبر إيه؟ تفضيلا. يعني شوف الدنيا هتلاقي واحد وزير وواحد غفير. غفير يعني قاعد كده بقى مسكين على قده وداخل على قده، وواحد وزير إيه؟ عندنا الأسرة يعني 100,000 جنيه 200,000 جنيه، حاجات جميلة حلوة خالص. طيب يبقى في فرق شاسع بين الاثنين ولا لا؟ ربنا بيقول لك شوف الدنيا الفرق في الدرجات قد ايه شاسع. واحد ساكن في فيلا تجي لها مثلا ب 20 مليون 30 مليون، واحد ساكن في اوضه وصاله كده في الدور الارض في منطقه شعبيه. في فرق شاسع في الدرجات في الدنيا، مش كده ولا؟ واحد دخله كذا وواحد دخله كذا، واحد دخله 500 جنيه وواحد دخله 50,000 جنيه. ففي فرق شاسع في الدرجات في الدنيا، صح؟ ربنا يقول انظروا كيف فضلنا بعضهم على بعض أي في الدنيا درجات وللآخرة أكبر درجات وأكبر إيه؟ تفضيلا. فالدرجة يعني أنت مجلسك يرقيك درجات في الجنة. أقل درجة في الجنة مين بقى؟ يمتلك الدنيا وعشر أمثالها. أقل واحد ده زي ما العلماء بعض العلماء كده بيمزح مزاح جميل بيقول ده البواب بتاع الجنة. ده البواب بتاع الايه؟ يعني ده راجل يعني أقل درجة في الجنة يمتلك الدنيا وعشر أمثالها. نجواكم النجوى اللي هي التناجي. ماشي يا اخوانا؟ أن يسر الإنسان إلى أخيه بشيء. سيدنا عمر يقول إيه بقى؟ ما أسررت سرا لأحد فأفشاه فلمته لأنني كنت أضيق صدرا منه. ما أسررت سرا لإنسان فأفشاه فلمته لأنني كنت أضيق صدرا منه. بقول أنا أصلا ما قدرتش أكتب سري، ما قدرتش أكتبه، فقلت لصاحبي، فلو صاحبي يفشي السر هلوم عليه بقى، ما عندوش خالص. أنا نفسي ما قدرتش أكتبه فأنا هلوم إن هو ما كتبوش، فاللي عنده سر يحافظ عليه ياخد باله منه بقى، مش كده ولا إيه؟ طيب. ولو أن النساء يكتبون سرا لكتبته أم المؤمنين سيدة إيه؟ حفصة. طبعا من هذه النفوس يعني الرجالة والستات يعني. طب أنت يعني من حسن معاشرة الرجل لزوجته أن يعني يحكي لها ويتحدث معها ويسلمها.